لو كليكر. شنو هو لو كليكر هذا اللي ديما مسطعين به راسنا؟ لو كليكر كنشوفو في الفيديو كيدريسيو به. هذا لو كليكر هذا شي حاجه اللي ساهله ورخيصه ولكن المفعول ديالها كبير. هذا لو كليكر هذا سي ان بتي تروك اون بلاستيك فيه واحد العيبه لداخل اون ميتال، ملي كتورك عليه كيدير نفس الصوت ديالو ما كيتبدلش. دير اش هاد الصوت ومنين جا هاد الصوت ولاش كيصلح هاد الصوت؟ هاد الصوت هذا دار غير باش يرومبلاسي هذيك الكلمه اللي كتقول الكلمه كيفاش كيدير شي حاجه مزيانه. او ليو دو دير سي بيان ولا سي مانيفيك ولا بون شيان، اي كلمه ولا كاع الكلمات اللي كنقولوا كونط اون فيليسيت ان شيان كنرومبلاسيوها نزيدو نقربوا من لو كليكار اكثر. تم اكتشاف هذه الطريقة الجديدة لترويض الحيوانات في الحرب العالمية الثانية على يد عالم نفس أمريكي سميتو سكاينر، وتطورات في النهاية ديال الحرب العالمية الثانية. هذه الطريقة كانت جد فعالة وسريعة لتلقين وترويض الحيوانات. سلوكات جديدة مثلا الحمام كانوا كيستعنوا به باش يلقاو الطيارات اللي طايحين في البحر، ومن بعد ولاو كيستعملوه في لي دوفان باش يروضوهم يحطوا قنابل في الباطوات وسط من البحر. هادشي كان في الحرب العالمية الثانية. من بعد من نزلات الحرب العالمية الثانية عاد بداو كيستعنوا به في السيرك، وحتى البداية ديال الثمانينات عاد بداو الناس كيروضوا به الكلاب والخيل وكاع الحيوانات اللي كتعيش وسط من الناس. ودابا شحال من واحد قال علاش انا غادي نستعمل هاد لو كليكار بويسكو نقدر نقول ليه سي بيان ويعرف بلي راه هذيك الحاجه اللي دار راها مزيانه. لو بوت من هاد ليكزارسيس هو اللي كلبه تقيس الخيط بيدها. Remarquez la différence de précision entre le mot c'est bien ou la bon chien et le clic. هذاك لو مو بون شين اللي قلنا الكلب شنو بغينا نوصلوا ليه به؟ واش لو في ديال انه هز يديه ولا لو في ديال انه وقف الحبل؟ باش ما يمكنش غادي يعرفك علاش؟ حيت لا دوري دو سون اونليف توت بوسيبيليتي دو بريسيزيون. راه قلتي لي بون شيان، لاحظوا معايا الفرق. بون شيان شوفوا دابا لو كليك محد الصوت صغير حيت لو شيان ما كيفهمش بون شيان وما كيفهمش كليك، غير كتشرح ليه في الاول كيفهم باللي بون شيان موراها ريكومبونس وكليك موراها ريكومبونس. ياك لو شيان ما كيفهمش شنو هي سي بيان ولا سي مانيفيك ولا كليك، لو شيان كيفهم لا ريكومبونس. ياك الوغ انت في الاول كتفهموا باللي ايغال ريكومبونس ولا سي بيان ايغال ريكومبونس، كيتسنى هو لا ريكومبونس شنو كيبقى غير لو سون اللي كيصدر منك انت ولا اللي كيصدر من لو كليكر اللي هو اللي كيبريسيزي لك انت شنو بغيتي من الكليك. الا كنتي انت باغي غير يهز يدو راه ملي يهز يدو طاقه تعطيه، والا كنتي باغي الحبل تخليه يهز يدو ويقص معاك تكليكي. هنا فين كيبان الفرق ما بين لو كليكر وما بين لو مو سي بيان. لو كليكر اي بلو بريسي كو لو مو سي بيان. وبهذا المثال هذا عرفنا 4 ديال لي زافونتاج ديال لو كليكر. اول افونتاج اللي هو لا بريسيزيون دو كليك اللي كتخلي كلبك يعرفك شنو بغيتي انت بالضبط. ثاني حاجه il permet d'avoir un bon timing حيت لو كليك في الوقت المناسب هو اهم حاجه في ليكزارسيس. ثالث حاجه هو كيخليك تسيليكسيوني كاع دوك لي كومبورتمون اللي انت عاجبينك ان كليك. خاصك تعرف بلي لو شين يقدر يعرفك غير من الصوت ديالك واش فرحان ولا مقلق. الا كنتي فرحان راه غادي يفرح معاك وغادي تموتيفا، الا كنتي مقلق راك غادي تستريسي بلا ما تحس. ودابا ملي عرفنا شنو هو لو كليكر وعرفنا لي زافونتاج ديالو، خصنا نعرفوا كومون يل فونكسيون. وباش لو شين يفهم بلي لو كليك كتبعو ريكومبونس، خصنا ضروري نديرو ليزون ما بين لو كليكر اي لا ريكومبونس. كيفاش غادي نديرو ليها؟ سهله. اول حاجه كنبداو بها هي ريكومبونس كليك ريكومبونس. كنديرو بليزيور ريبريز بين ما حسيتي بلي لو شين فهم. باش كتعرفو فهم هو كتخليه حتى كيسها كيشوف جهه اخرى دير كليك. الا شافك عرفوا بلي راه فهم بلي ابري شاك كليك راه كياخذ ريكومبونس. وبهذه الطريقه هذه لو كليكر دوفيان ان بون اونتر لو كومبورتمون ديزيري اي لا ريكومبونس. وباش تخدم لو تايمينغ اللي دوني عليه قبيله اللي هو لو كليك في الوقت اللي خصك تكليكي فيه، في الوقت اللي لو شين كيدير لو جيست اللي انت كتسنى فيه يديرو، تقدر تشوف شي واحد من صحابك ولا شي واحد من لا فامي اللي غادي يشد اون بال وغادي يبقى يضربها مع الارض وانت كتكليكي في الوقت اللي هي كتقيس فيها الارض. هو غادي يقول لك واش لو كليك سابق ولا قد ولا معطل. وقبل ما ننسى راه ملي كنقول ريكومبونس راه با فورسيمون تكون ماكله، راه il existe différents types de récompenses. تقدر تكون دي كاريس، يقدر يكون خروج، يقدر يكون ماكله، يقدر يكون ان جوي، يقدر يكون ان بودان. خصك نتايا اللي مول الكلب، انت لو بروبريتير، انت اللي غادي تيدونتيفي
داكشي اللي كياتيري كلبك وداكشي اللي كيعجبو هو اللي غادي تشدو منه. اختار 4 ولا 5 ديال لي ريكومبونس وفرقهم ليه اون فونكسيون دو لا دورتي دو ليكزارسيس. الا كان صعيب غتعطيه هذيك لا ريكومبونس اللي عزيزه عليه بزاف، الا كان اكزارسيس موين غتعطيه لا ريكومبونس اللي شاهيه شويه شويه، والا كان اكزارسيس سهل تعطيه لا ريكومبونس اللي عاديه.